يعني في حدا عم بيساعدهم، حدا مهم بده ينقذهم من هي الورطة. اللعبة تغيرت شوي، بس لا تاكل هم، رح نربح القضية.